ايكو، شايف هذا الباب اللي انت شايف الحيطة اللي على يسارك؟ هو بالضبط بالزاوية على يمين الباب، على يمين الباب، مو هذا الباب الثاني ولا هذا الباب اللي على ال side اللي على، ايوه على اليمين، هو يمين اليمين يمين اليمين اليمين اليمين. يسار يسار. هرب. okay نازل يوتيوب. fuck. نازل.